اي ولكم الله هذا العراقي يشور، كم الله حوبة العراقيين يشور. وشوفوا هاي رسالة، خل كلكم انتم تسمعوها، الفاسدين اللي بكتوا الشعب العراقي، اللي نهبتوا فلوسه، اللي تجاوزتوا على شرفه، اللي ساومتوا على ارضه. اقسم بدم الحسين، اقسم بمحمد، اقسم بدم كل شهيد، كلكم راح يجي يوم توقفون هالوقفه تحت عنوان مجرم. ولكم العراق ما ينباع، العراق ما ينقسم على اثنين، العراق ما يتساوم. تذكروا هاي اللقطات، تذكروا هاي الحالة، راح تشوفون وكلكم إليها واردون. كل إنسان تجاوز على حقوق العراقيين راح يكون هذا مصيره، وراح يبكي هذا البكي. على قولة هذا الدارمي يقول اوقف ولو زعلان شل مرد حاجيك، ايش قد بكيت عليك هسه بكيك.